وصديتوا علينا الحدود. عمي افتحوا اسرائيل، افتحوا الكاوليه، افتحوا القواويد، خل تصدر علينا ناكل لنا اكله مناسبة. نعلى على ابيك من حكومة، نعلى على ابيك من برلمان، من ساسر راسه، من معمم لمعقل من افندي، نعلى على ابهاتكم، لا ابو شريفكم، لا ابو نزيهكم، يا سرسريه يا ولد السرسريه، ولكم والله عار تحكمون العراق انتم يا نعله يا ولد النعله. ولكم على هالصدام، والله على هالصدام بالقران ما صارت البيضة بربع. عمو وين نولي؟ وين نروح؟ هسه ما عنده راتب وين يطويها مثلا؟ السنة كضيتوه، روح 15 سنة سجن. الباقي شيء، الباقي هسه ذبوك طبقه بيض، هم يذبون عليه 15 سنة سجن. زين وين تولي يا علي بن ابي طالب؟ الحل شنو هو؟ هسه الحل لهاي الحكومة اللي نسوي شنو؟ الناس المرجعية، لا المرجعية على الراس، عم المرجعية تصريح حرم البيض، قول البيض حرام، رحمه ليد يدك، رحمه للرسول محمد يا المرجعية، عم هذا اريده يوصل للمرجعيه. عم حرموا البيض. عمي انت ابو الجملة رحمه على حليب امك، قاطع البيض لا تشتري. المواطن الشريف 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 ابن الشريف ما يشتري بيض بعد. خلوا البيض ينزل يصير طبقه بلف. رحمه لاهلكم، رحمه للملائكة، رحمه للجن، رحمه لابليس. اذا ما تعرفون الله والملائكة، رحمه لابليس، رحمه للشيطان. عم بالقران ملينا، بالقران الانتحار من هالبلد هذا الاشر علي من بلد طايح حظه، تحكمه ناس سفله سرسريه. الله لا يوفقكم ان شاء الله. وكم والله هلكتونا هلاك. نعلى على شرفكم من البرلمان طايح حظه. نعلى على شرفكم من سياسيين غمان دياح سفله. نعلى على من شرفك من الحكومة. الشريف يشارك المنشور هذا وخلوه كله مسؤوليتي، اعدام اروح اعدام، سجن طشيش الجهنم احسن لي من هالعيشه. عاد ابن باشا يقول ابوي بالسجن معذور. والله ظلوا بدون ريوق، قسما بذات الله بدون ريوق من الحرقة. نعلى على ابهاتكم من الحكومة طايح حظها، نعلى على شرفكم، نعلى على اعراضكم، نعلى على غيرتكم.